السلام عليكم، صباح الخير. حبيت ندير لكم فيديو على مشتريات الأقمشة بأسعار معقولة في تيزي وزو. عندنا هاد اللي خرج اليوم tendance هذا العام، قماش شباب فبران يدير 100,000 للجبة، كاين تاع 50 ولكن هذا المليح 100,000. كيما هذا تاني كيف كيف 100,000. هذا القماش تاع الطراشن يدير 25,000، مليح شباب، double large، من النوعية الجيدة. هذا قماش دراوات 22,000 المتر. هذا ثاني شباب 22,000، جيدة اللي تحب تشري. القماش تاع الجبات ندير التوصيل في تيزي وزو، والتوصيل مجاني. هذا يدير 100,000 للمتر للروبا. كيما هذا اللي تحب تشري في تيزي وزو، انا نتواصل معاها ولا تواصل معها ونوصل لها القماش. شكرا.